شنو يعني؟ خوفنا؟ ويا هيك تحكي؟ اي وياك نحكي. عليك. تعال دخلك، تعال. أنا ما عليه. هذا وياك، هذا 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 هذا. ها مهدي. امشي قول له. ما اقول له اني. لا، انت قول له. ما اقول له اني. اقول له، انت قول له. ما اقول له اني، انت قول له مهدي. انا خاف منه، متى قول له؟ دائما يقول لي انتم مفشليني ومفشليني، انتم مفشليني، ما تشتغلون. نمشي، بكت الله يوافق على الشغل، امشي. يلا. بس لك ما تقولون ايش بيكم؟ ايش بيكم 24 ساعة تتناقرون؟ ما تقولون ابونا تعبان يريد ينام، شكو عندكم مكسورة جديدة؟ لا شكو، لا لا لا، تذكرون مواد، لا لا لا. يابا، لقينا مشروع. مشروع اريد نقول لك بيه يابا. مشروع ايش؟ وانتم 24 ساعة فاشلين، ويا مشروع، لك ما تقولون ابونا تعب، ابونا تمرض، خلينا نشتغل مكانه، يعني تقبلوها اني ابيع مي، انا عندي بسطية ابيع مي، الله اكبر، حرام الرب بيكم. يابا، لقينا مشروع. يابا، احنا حزام ظهرك. يابا، والسواق والمصرف لحد يمك يجي وممنوع تطلع الباب. يابا، وما تسوي مشاكل. ابد. شو تقول يابا؟ يابا، يعني ما اوصل باب البيت؟ يعني شنو، اموت من الجوع؟ زين، بعدين غير اعرف شنو هذا المشروع مالتكم، يفيدني ما يفيدني، صح لو غلط؟ الكم يفيدكم ما يفيدكم؟ قولوا لي شنو المشروع. لا يابا. اكيد يفيدنا. والله تعالوا تعالوا، شرحوا لي شنو المشروع هذا. يابا، راح اقول لك شنو المشروع. إيه يابا. يابا، العربانه مالتك مال لبلبي. ايش بيها؟ مو كنت قبل تبيع بيها لبلبي؟ ايه. هسه انا عندي بيها مشروع. ايه. وخير من الله وصيف. يا الله. إيه. شنو نبيع بيها؟ شو تبيعون بيها؟ بس تعطينا 25. يعطينا 25 يابا. الساعة 25 سهلة. تعطينا بس غير اعرف المشروع شنو. المشروع نبيع موطه. اي. اي، انا اقول على الموطه. برد برد. على الموطه. برد برد. على الموطه. برد برد. على الموطه. برد برد. على الموطه. اسمع، شلون المشروع يابا؟ شو تقول؟ يا أبا، المشروع انا اشوفه ان شاء الله ناجح، لان شاء الله. تعرفون الصيف إيه. والجال تحب الموت. نعم. خوش. احسن ما طابقه العربانه هم نشتغل بيها. بس اهم شيء إيه. اهم شيء شنو؟ ما اريد مشاكل ويا لا يابا، ما العالم. نسوي مشاكل بعد والله. يعني تبيعون إيه. نعم. مثلا تبيعون بادب. نعم. طبعا على الشغل. تبيعون باخلاق. طبعا على الشغل بعد. يجي واحد طفل ملزم خل على الطفل. لا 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 لا. عيب. إيه، لا لا. هاي الشغله اللي تجيبون، يعني تجيبون بضاعة زينة تبيعوها نعم. للعالم. إيه. مو مغشوشه. لا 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 لا. ترى انتم تعرفون سمعتي. نعم. انا ماكو فرض اخليه يفوتني. صح. والعالم كلها تحلف باسمي. صح. نعم. صح صح. افتهمتوا ولدي؟ إيه. بابا، نعم. توكلوا بالله. وين 25؟ يعطينا 25. 25 واخذ من المحفظة إيه. بالستره. هاي. اخذوا 25. يا الله. يا الله، توكلوا بالله، يا الله، الله وياكم، الله يرزقكم ان شاء الله وليداتي. هيجي هيجي يقعد حظي ويشتغلون، عمي ما اريد، انا اريد بس هم الهم يطلعون المصرف، والله تعبوني. يا الله، الله يرزقكم يا وليداتي ان شاء الله. احسن فنينا جبنا احسن، لان العربانه يصير بيها شيء. إيه. ابونا شيء خلصنا منها. طبعاً، طبعاً. وتتكسر. إيه. وهاي وعبالك مو عربانه رايز رايز. إيه. انه شيء طبيبه بالفروع. بالفروع. بالفنين احسن. أحسن. يلا عيني. على الموطه. برد برد. على الموطه. برد برد. على الموطه موطه. برد برد. هاي الموطه. برد برد، تعال خلينا في والله أحسن. برد برد، يلا عيني، هاي الموطه برد. هاي الموطة. ابو فحم. اي، بقلبك الفحم، مو تؤمرني امور. أمر، أمر. اعطيه موطه عيني، اعطيه موطه، اعطيه. ام العود ام القراط. ام العودة. ام العودة، يلا اعطيه، يلا عمو. العودة. با جيب اصدقائك قرايبك. تعال يلا حبيبي. هاي الموطه. برد برد. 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 هاي الموطه. هلا، اجى الرزق، اجى الرزق. يلا. ها عيني، قول. ها حبيبي. أربعة، اعطي عمك أربعة، اعطي أربعة. ام القراط ام المعود. مشي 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 مشي. حبيبي. مشي مشي مشي. قلبي. يلا، هاي الموطة. برد برد. وهاي الموطة. يلا حبيبي. هاي الموطة، يلا عيني، روح روح، وهاي الموطة. برد برد. وهاي الموطة، موطة، طيب طيب، موطة معود. اشكرك. حبيبي، الله وياك، سلمنا على ما شفناهم. هاي الموطة. برد برد. وهاي الموطة. برد برد. وهاي الموطة. برد برد. وهاي الموطة. برد برد. وهاي الموطة. برد برد. هاي، يلا شوف، وهاي الموطة. برد برد. وهاي الموطة. برد برد. وهاي، يا الله، صلوات على بعض اليوم اليوم خير من الله اليوم. يلا على اليوم اليوم. ابونا، وهاي الموطة. برد برد. لا، تعال تعال، هسه يجون الجهال، هسه يجون. يلا عيني، يلا عيني، هاي الموطة. برد برد. هاي الموطة، هلا ها عمو. هلا. هلا عمو، كيف عندك؟ موطي. هات حبيبي. اعطيني اثنين موطي، هاي الموطي. ها قلبي. هاي الموطي. حبيبي. يلا عمو روحوا. يلا حبيبي. يلا عندي، يلا روحوا روحوا. هاي الموطي، هاي الموطي. هاي الموطه. برد برد. هاي الموطه. ايه ابو علاء بالله النبي ما احشش عليهم. هاي الموطي. برد برد. هاي الموطي. يلا عمو. عمو تبيع موطي؟ يا عمو نبيع موطي. عمو طيش بيش. لا عمو موطي نبيع حبيبي. زين طينا لبلبي. عمو نبيع موطي في عينك. عمو مو شاي يبيع لبلبي. اي مو نبيع لبلبي صحيح، بس احنا نبيع موطي. طينا موطي عمو. اي تدلل، اعطيني موطي. هاي الموطي. برد برد. هاي الموطي. عشاق وياكم. حبيبي على راسي عمو تدلل. هاي الموطي. برد برد. صلوات على محمد بعد يوم زين خير من الله. 10 11 11 ونص. عافية. هاي الموطي. برد برد. هاي الموطي. برد برد. هاي الموطي. برد برد. هاي الموطي. برد برد. هلا اي عمو تدلل، اعطيه موطي لعمك. يلا حبيبي روح روح بيتكم. هاي الموطي. برد برد. برد برد. عمو طينا موطي. اي عمو اعطيه موطي. حبيبي. عمو يدوم البلاصة. حبيبي. يلا عمو تعال تعال تعال. عمو انا ما علي والله. هذا وياك، هذا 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 الموطي. هذا وياك، هذا عمو هذا وياك. هذا وياك. هذا وياك. هذا وياك. هذا وياك. والله ما اعرفه. زين امشي دلينا البيت. دلينا بيتهم. دلينا بيتهم. اليوم ما نعوفك كل عقلك. هو ربحنا الربع بالموطي ولا بخاف من يمنا وهالحال نفتر بيه. عمو بدول عينك خليني عمو امشي ودينا لبيتهم حبيبي. هذا مهدي مهدي عوفه عوفه، هذا مبين فقير. يا والله خليه، ما طول مشتغلين احنا. هاك يلا موطك، يلا خير. لك شو وياهم حبيبي؟ لك شو وياهم، يلا يلا روح. يلا هاي الموطي. هاي الموطي. برد برد. هاي الموطي. كيف صار عندك؟ عوف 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 الفلوس عوف، تسدنا وابوي يقوم يمشي علينا، امشي على الشارع خلينا نبيع. يلا هاي الموطي. برد برد. هاي الموطي. برد برد. هاي الموطي. برد برد. انت الموطي؟ كيفك؟ يلا هاي الموطي. برد برد. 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 هلا هاي عين هاي عين موطي. ايش مدريكم قلبي مجمور. ادري بيه، لازم قلبك. هاي حبيبتك. حبيبتي لا والله انا شالع قلبهن. خطيب باين عليك. ليش تبيعوا الموطن؟ 500 حبيبي. 500 لك عمي ايش دعوه بالاسواق بربع وتبيعوها بالفينية. غير جاي نتر بالحار يعني، لا حار. خلصنا علينا باللينا تبريد. ما تستحون انتم وعيب. لا تقول عيب بابا عيب عليك. منو؟ تبيعون بربع؟ لا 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 ما نبيع بربع. بيعوا لي بربع، لا تشلعون قلبي لو اسوي مشكلة كبيرة. ما نبيعه بربع. اقول لك يلا خاف ملاكم وايد. على نفسي حبيبي. يا نفسي. على نفسك. على نفسي. ايه تعرفون ويا من قاعد تحجون؟ ويا من؟ معود بيك تعال. انا كنت ها لكاني عباس الملاكم. انت بتبيعوا لي موطه ب 500. على نفسك على نفسك حبيبي. شنو يعني؟ خوفنا؟ ويا هيك تحكي؟ ايه وياك تحكي. عليك. عليك كده مطلع. مطلع فلوس. يلا وين نروح؟ تعالوا. شلون يركضون بابا؟ ما يجون انا بالعين الحمراء. لك هاي شنو؟ لك هاي انواع الموطات جايبين وهم دخل عالي. بس لو دي يشورون بي الدراجة اي اشتغلت. وين هذا مهدي؟ مهدي قتل مهدي. مهدي تعال تعال. مهدي ايش بيك؟ ما بيك شيء. لا ما بيك شيء. وين الفلينه؟ وين؟ الفلينه اخذتين والفلوس وين؟ ايش حنقول لابويا؟ شو حنقول لك ابويا؟ شو تسوي ومنا عصبي. قلت علينا بيتا. ما ادري خبرني. ما ادري مشت شلون شو يقول ابويا؟ انه بشقق السابقة قتلنا موتنا. اي والله عامل ملاكم. اقول لك عوفه لا تحكي. ما ادري يعني شو تسوي لي؟ وتقول لي ما دخلت من ما ادريني. امشي امشي امشي. نقول له يابا شوف ايش يقول لك؟ شو نقول له؟ ما ابي حل. يا يمه يا شو نقول لابويا؟ والله ما ادري اقول له. يا الله اتاخروا الولد. ان شاء الله الله يرزقهم ويفتحها بوجههم. هسه انا شريت مصرف الهم. ان شاء الله رزق اليوم خير من الله مبين. يا الله يا الله الله يصلحهم. يباعون لنفسهم، يباعون اللي يلمون كبرتي. يا الله. الله يساعدك يابا. هلا يابا. شلونك يابا؟ هلا يابا. ها بشروا، شلون الشغل اليوم؟ بشر الفلوس شلون اليوم؟ اشتغلتوا؟ الرزق شلونه؟ الموطه شلونه؟ العرب وينه وينه؟ عربانه يابا، احنا عربانه عفناها، اخذنا الفنينه، طبق علينا واحد كتلنا، اخذ الفنينه من يمنا واخذ من يمنا الفلوس كلها يابا. انت ايش سويت يابا؟ سويت يابا، اجى هيجي ضخم ونزل لنا من الدراجة وهيج ملاكم، هو سوى لنا هيجي واحد خطوة. إيه؟ إيه؟ ما قدرت وعدت وفلتت يابا. عفت اخوك واحدة بالمعركة؟ إيه يابا. قرة عيني والله، جلس لا الفنينه على قولة اخوك. إيه. ولا الفلوس. والله يابا ما ادري. الفلوس راحت؟ كلها راحت. كلها راحت. كلها راحت. والفنينه؟ راحت. لا كنتم مال شغل، شو يابا؟ لا كنتم مال واحد يعتمد عليكم. يابا. ايش سويتوا بيه؟ زين شلون حكيتوا ويا العالم؟ والله شلون؟ ليش ضربكم؟ انت شلون ضربكم الولد؟ يابا طبق علينا الولد، قلنا له الموطن 500، زين لو لا وجا قتلنا واخذ غرامة. لا بابا كذاب، هذا كذاب. ها؟ اي هذا يقول لك دعبل. ها؟ ما إيه. قال لك دعبل؟ اي يقول لك دعبل. زين؟ ايه. انتم تدعبلوا بالنار، لا تخشيتون قدام العالم. وصلنا وياكم من نهاية الحلقة، اذا تحبونا ليش ما يخلون like؟ ما يخلون like؟ يابا خلونا like. اهم شيء ال like، هذا ال like تشجيع عن انك تدعمنا، بس نريد تعليقاتكم الحلوة، ترى نقرا كل تعليقاتكم. نعم. تعليق نقراه، يلا علقوا من خلال هذا الفيديو ويشتركون بقناتنا، اشتركوا بقناتنا حتى عائلتنا تكبر، وراجعين بقوة ان شاء الله، وراجعين نصور من جديد حتى ندخل باقرب وقت 3 مليون. خلونا like، ارجع خلونا like، ارجع خلونا like، نحبكم.